دقة من دقات قلبي، وقبل الروح ما تروح مني اسمعيني، يمكن آخر مرة تشوفك عيني والكلام يتقال سكات. احضنيني اسكنيني، لملمي اللي فات من سنيني ووعديني. لو سهم الموت ما رصدني، لو سهم الموت ما رصدني كفنيني ادفنيني، وبعد ما تودعي انسيني. ارجعي تاني لحياتك قبل مني، ما تحسبيش اللي ضاع معايا، لا البكا هيرجعني ولا موتك بعدي هيصحي عيني. من أيمن إسماعيل إلى الشاعر الكبير يوسف سلطان. اوعى تبيع في يوم ألمك للي ما يقدروش، أو توهب في يوم قلبك للي ما يستاهلوش، أو تخون في يوم وطنك وفي لحظة ما تلاقيهوش، أو تعلي في ناس واطية وهم ما يعلوش، أو توعد عشان تقدر والعهد ما بيوفوش، أو تفكر في ناس ناسية وهم اللي بينسوك. خليك كالصقر عالي في السماء، يتمنوا يوم يطلوك، يتمنوا يوم يطلوك. لما بترسم على أوتار اللحن حكاية والأنغام، بتسافر كل بلاد الدنيا معاك، وبترجع وانت في نفس الحالة، أمير وأميرة بروح عشاق، على نار أحاسيس النسمة في أريج الزهرة المشتاقة، والمهرة المعجونة شقاوة روح بتروح وتسيبك وما ترجعش، والليل مستني هدوم الملكة بالعطر الممزوج بالروح، والشهد افترياء ممتد، والحالة بتاخدك من نومك بعيون الصاحي وإحساس مشتاق، والأحلام بتروح وبترجع تاني، ما بين الصاحي وبين النايم تتحسن الأحاسيس باللمس، والإدراك بيكون ملموس، والحالة بتتكرر تاني. بس صعب إنها تتحسن، صعب إنها تتحسن. النون المشغول عالضي وصبح نهاره في بيت مصراوي، والبنت ام ضفاير حلوه بتدندن ويا الغزل كتير انغام، صوتها دفى وضفايرها الحلوه بلون الحنه بترسم على انغام الصوت الحان. الالوان البيضه راحت ويا سواد الليل المكلوم بعذاب البعد الواخد منها رقات. الالوان البيضه راحت ويا سواد الليل المكلوم بعذاب البعد الواخد منها رقات، وحزن العمر بيروح ويا حنان الام لما تطبطب على الايام، ويا سواد الليل مكلوم بعذاب البعد الواخد منها رقات، وحزن العمر بيروح ويا حنان الام لما تطبطب على الايام. التجديدة على القورة رابطة على تجعيد الزمن الواقف عند الحلم تمام لعريس في الجيش، كانت رايداه حطت كل عزالها في أوضة كانت فيها كراكيب الطار، وقعدت حبة تعيش الذكرى معاه لما بتقطع من الجسم اللي بيفضل واقف طول اليوم على لقمة وحتة جبنة عشان تفرح زي بنات الحتة. كانت بتضفر حلم العمر بزقة وهي إضافة الشغل لما توفر حبة بحبة، وتعلم الأيام لما تعدي بالحجر على الحيط، والواد الأسمر اللي واخدها وسارح في الأحلام، والعنبر مليان أصحاب وهو وفكره في الدار اللي خلاص لونها أبوه بلون الفرح. كانت فارس أسمر ودمه خفيف، ما تعلمش بس بيكتب نكش فراخ، وتعلم إن الروح وسلاح إخوات، لما يروح وياه
وان مصر حبيبته وامه وابوه وضياء. لما بياخد اخوه هدوم الفرح للخياط عشان يعمل له جلابيتين، والخياطه خدوها هناك عند عروسته بقالها يومين، والايام بتعدي عليه سنين، ولا عارف انه بخفه دمه ولون الاسمر علق كل الناس وياه، والقلب الواخد مصر في حضنه شايلها معاه، وحالف انه فداها زي حبيبته واغلى شويه. ام ضفاير حلوه وفرخان، وهو وهي في رحله حب وليل سهران، والرمل بيضوي والفكر بيدوي والاصوات بتنادي، هو وهي وهو لما يروح وياها على انغام المكن الداير ويونس لحظه شوقه، لما بتاخد عيونه وعينيها ويطير بيها في قلب الارض شرق وغرب، تجري ويجري تخطف قلب وتتعب قلب ويموت القلب، ويرجع الجسم بخشبه وزفه عريس لشهيد الوطن الصابر على ايام، بيقوم ويفز ويعافر وما يغرقش، وطلقات النار ومزمار حزين والارض المليانه بالطين، والناس عماله بتجري والرجل عماله بتغرف والاصوات عماله بتندب، والحور عمال بينادي، والعرس اتحضر من فوق، والسما عماله تزرغر، والنجوم عماله تلالي، والقمر المكسوف هينور، ودران الحي والكلب المربوط في القرن، ومشاعر النور لما تنور على الحلم وتطفي وما ترجعش، والمهره العجانه بتجري، والمطره عماله بتنزف، والجسم اتلطخ بالطين هناك عند الكوبري البحري ملفوف بالعلم المصري، والغاليه عماله بتجري ضفايرها حنتها الطين، ونزلت قلب الترعه وتاهت. يمكن تلاقيه، يمكن تلاقيه. شكرا لكم. كل سنه وصالون ايمن اسماعيل في تقدم وازدهار، ونجمكم سعيد.